Coucou tout le monde, j'espère que vous allez bien. Alors, aujourd'hui, je vais vous une nouvelle vidéo à la marque Braun. Alors, la dernière fois, ils m'ont contacté et ils m'ont dit que vous un appareil pour تشتريها وإذا عجبتك تهضري عليها. Et c'est le cas اليوم. Alors, c'est vrai que طولت باش ندير لكم هاد لا فيديو certes, mais je voulais pas m'aventurer vu le prix تاعها. خفت نهضر لكم عليها قبل ما نسيها وتروحوا تشروها ومن بعد ما تعجبكمش ولا حبيت فريمون نسيها نعرف شاك تيت واش دير vu que اليوم راح نهضر لكم على ليبيلاتور تاع لا مارك براون لو سيلك ايبيل 9 كيما راكم تشوفوا هنايا كاين دو زاباري واحد pour le corps وواحد pour le visage. Alors la dernière fois درت لكم une vidéo spéciale épilation mais ما هضرت لكم على هاد لاباري باسكو ما كانتش عندي. هضرت لكم على تو سكي سير تو سكي غران اللي دوبوهم باش تيبيليو بهم فوالا بزاف حاجات لا كريم ديبيلاتوار تانيك مي في ما هضرت لكمش على هاد لاباري باسكو ما كانتش عندي. مي اون فيت انا لا مارك براون ولي زيبيلاتور كنت نعرفهم ديجا فيو كان عندي ديجا واحد تما نعرف كيفاش نستعملو وكيفاش نخدم به ولا دولور تاعو اسكو نحملها ما نحملهاش فوالا. مي كان عندي ان انسيان موديل و تالمون ايبيليت به حتى وين عيا وما عادش يبيلي لي مليح. اي لو جور وين بعثوا لي براون جيتي فريمون كونطونت باسكو كنت حابه نسي لو سيلك ايبيل 9 تاعهم surtout que à chaque fois نشوف بلي يقدروا يستعملوه تحت الماء et je voulais vraiment l'essayer. Alors اليوم راح نهضر لكم en détail على هاد ليبيلاتور لي تيت لي فيه كيفاش نستعملو كيفاش ندير به فوالا اسكو لا دولور توجع ما توجعش فوالا بزاف حاجات فوالا. دونك جو بونس كون فا كومونسي تو دو سويت. الوغ كيما قلت لكم اليوم راح نهضر لكم على هاد لاباري سيلك ايبيل 9 ليبيلاتور تاع لا مارك براون. الوغ كاين دو بواط، كاين لا بواط اللي فيها غير ليبيلاتور بور لو كور وكاين هاد لا بواط اللي جي روسو انايا فيها دو زاباري كيما قلت لكم هادي pour le corps وهادي pour le visage. Alors pour être franche معاكم l'appareil pour le visage انا مازال ما استعملتهاش و je pense pas que راح نستعملها sincèrement parce que انا ما عنديش شعر في وجهي. عندي لي دوفي، عندي دي دوفي صفورة ما يبانوش كامل. لا سول بارتي اللي نبيليها في لو فيزاج تاعي هي لي سورسيل ولهنايا فوالا سي تو. لي سورسيل نديرهم باللقاط و لي موستاش وكلش نديرهم بلا كريم ديبيلاتوار. لا سير ما نحملهاش، لاباري ما نحملهاش باسكو يندو لي دي بوطون و جي با انفي نخلط في لو فيزاج تاعي فيو كو ما عنديش بروبليم فيه. لا سول شوز اللي سيتها هي لاباري اللي تبيليو بها لو كور ديالكم. دونك كيما قلت لكم نخلي لكم كلش ان بار دانفورماسيون لو بري تاع هاد لا بواط و وين تقدروا تصيبوها لو شوروم وين جاي وكل. الوغ كي تقلبوا لا بواط تصيبوا بزاف لي فوتو هنايا حاجات مكتوبين هنايا باش يفهموكم كيفاش تبلاصيو لا تيت باسكو كاين بليزيور تيت لداخل. لا فوتو تاع لاباري يفهموكم بلي لو بوال يتنحى من لا غاسين انفان بزاف حاجات. ومن بعد تتحل كيما هكذا فوالا. الوغ اون بروميي نصيبو ان مانويل هكذا اللي يفهموكم فيه بزاف حاجات تانيك اللي ما تعرفش تبلاصي لي تيت بزاف حاجات راكم على بالكم المانويل كيفاش. Ensuite, نصيبو un chargeur. Voilà, نصيبو un chargeur parce que تتشارجا. À part pour le visage les piles, sinon l'appareil الكبيرة تاع لو كور تمشي بالشارجور. والحاجه تانيك باش ما ننساش نقولها لكم لاباري كي تشروها لازم تشارجيوها 6 باش تبداو تستعملوها، ماشي غير تشارجيوها شويه وتبداو تستعملوها تفسد لكم. لازم تشارجيوها au moins 6 باش تبداو تستعملوا لاباري ديالكم. انسويت كاين ان بتي ساشي كيما هكذا فوالا وفيه بزاف حاجات لداخل. ديجا كاين الحاجه الاولى هاديه سي اون بتيت بوشيت. بون انا ما حليتهاش بور لو مومون باسكو مازال ما ديتهاش معايا. سي اون بتيت بوشيت اللي تحطوا فيها لاباري ديالكم كي تروحوا فواياج ولا تحبوا تدوها معكم في الصاك ديالكم ولا. دونك لا بوشيت هذه الي تري براتيك بور لي فواياج ولا نيمبورط. انسويت كاين هدايا دونك غلاق تاع لاباري تاع لو فيزاج باش ما تفسد لكمش او كاو تدوها معكم في الصاك. فوالا هاي ليك لاباري تاع لو فيزاج جايه كيما هكذا و تغلق كيما هكا. دونك سي اون بروتيكسيون باش ما تفسد لكمش لا تيت تاع ليبيلاتور بور فيزاج فوالا. انسويت كاين
كاين اون بتيت بروس كيما هكذا. الوغ هاد لا بروس ما لازمش سورتو با تبحروها. الوغ اون بروميير سي اون بروس باش تنقيو بها لاباري ديالكم باش تنحو لي بوال وكلش. ومن تحتها سي كيفاش نقول لكم مفتاح باسكو هنايا ان شاء الله على بالي بلي مش حتشوفوا كلش، مي ان توكا كاين اوفرتور صغيره هنايا دخلوا هاد لا بروس هنايا وتحلوا لاباري باش تبدلوا لا بيل اللي فيها لداخل. دونك يفو سورتو با تبحروا هاد الحاجه، سي تري امبورطون. انسويت كاين هاد لا تيت اللي لهنايا هكذا باش تنحيو هاد لاطيت اللي هنايا هادي زرقاء وتبدلوها تولي شغل كيفاش نفهمكم لي لام هادوما يقيسوا بوكو بلوس على هاديه. وكاين هدايا اللي لهنايا هادية سي شغل كيما نقول لكم طوندوز، يقدروا مام لي زوم ينحوا بها لا بارب ديالهم ولا سينو تنحوا هذا البلاستيك اللي جاي شغل طوندوز وتقعد هادية لا تيت. ان توكا جو في فير دي كلوز اب باش تشوفوها. هاد لا تيت سي كوم ان رازوار، سي لا ميم شوز. لي في اللي خافوا توجعهم لاباري وكلش هاد لا تيت تنحي لكم غير من الفوقات، ما تنحي لكمش من لا راسين. سي لا ميم شوز كو لو رازوار، دونك تقطع لكم لو بوال سولمون. فوالا سينو لاباري اللي جايه كيما هكذا فوالا، دونك جايه كيما هكا اللي ترو ميون ان بليس فيها دي بايات هكا يبانو كلش اللي ترو بيل. و تقدروا تريغليوها كيما تحبوا. لا تيت هذه تانيك تتنحى اللي هنايا فوالا، تنحى كل حاجه وحدها وتعاودوا تبلاصيوها نورمال. الوغ في لا تيت هاديه كاين دي بي، هادوما لي بي هما اللي ينقصوا لكم لا دولور في كي تكونوا تيبيليو لا بارتي اللي راكم حابينها. وفيها بليزيور لام. دونك سانسيرمون او ديبي لي في اللي ماشي مالفين لاباري هاديه اللي تيبيلو بها وكلش اللي ماشي مالفين لا دولور تاعها راح توجعكم او ديبي، مي سوفي برك تولفوها طولو ما تحسوا والو. انا بيرسونيلمون فيكو ما عنديش بزاف ملي ان فيت عندي بزاف ملي ما وليتش نيبيلي بلاباري او ديبي كي ايبيليت بها وجعتني شويه، مي يشفي جوست نوالفها دوكا اي سي بون هذا ما كان. سينو كاين اللي قالوا لي ديروا لي بوال زانكارني. سانسيرمون انا ما دارتليش، ميم شغل عندي دي زاني ملي كنت نستعملها ما دارتليش تانيك. الوغ حاجه تانيك وحده لازم يكون لو بوال تاعكم شويه طويل، شتو كيما تنحوا بلاصيغ سي لا ميم شوز. لازم يكون لو بوال تاعكم شويه طويل، ما يكونش قصير وما يكونش ما كاش كاع وتيبيليو بها باسكو تما كيدير لكم لي بوال زانكارني باسكو ما تحكم لكمش لو بوال مليح دونك يتكسر ويتعوج. فوالا سي بور سا لي صراو لكم لي بوال. سينو خلوا لو بوال تاعكم شويه يطول يبان ومن بعد ايبيليو تماك vous allez pas avoir de problème. ومام تنحي لكم سوبر بيان من لا راسين، ماشي حتى وين لو بوال تاعكم يتكسر وشغل سا سير ا ريان ومن بعد. الوغ سانسيرمون هاد لاباري نموت عليها والله غير بزاف هايله ملي بديت نستعملها. وحاجه اللي عجبتني بزاف هي لا تيت هذه زرقاء على لي زوت. ان فيت لا تيت هذه علاش تعجبني بزاف باسكو فيها لي بي اللي قلت لكم عليهم. هادوما لي بي هما اللي خلوني نحب لا تيت هذه انكور بلوس على لي زوت باسكو هادوما لي بي يديروا دي موفمون سيركولير ويخلوا لكم لابو تاعكم اون ديغي راكم ديروا ان ماساج، اون ديغي با راكم تيبيليو، تحسوا غير هادوك لي بي فريمون تحسوا لابو تاعكم ابيزي، اون ديغي راكم ديروا في ان ماساج، لا دولور تنقص كامل. فريمون الي اكسيلونت هديه. والحاجه اللي فيها تانيك فيها اون لامب هنايا. هاد لا لامب هي اللي راح تخليكم تشوفوا انكور ميو لابو تاعكم وين ايبيليتو وين خليتو كلكو بوال فوالا تقدروا تشوفوا انكور ميو. و لاباري هاديه تتريغلا فيها دو فيتاس، فيها لا فيتاس موين وفيها لا فيتاس اللي فوقها كامل فوالا. دونك فيها دو فيتاس. انا بيرسونيلمون دير لا فيتاس القويه كامل باش تكون بلو رابيد و لا دولور تكون ناقصه على هذيك اللي جايه موين باسكو تقعدوا تتعاودوا وتعاودوا. دونك جو بريفير لي فوقها كامل. و ان بليس كي تقعدوا تداوموا بلاباري هاديه لو بوال تاعكم ديجا يتنحى من لا راسين، ماشي حيتكسر ولا يتقطع جوست من الفوقات با دو تو. لو بوال حيتنحى من لا راسين اي لو فيت اللي تداوموها اشاك فوا لو بوال حيكون بلو فان
على لو بوال اللي كتستعملوا لو رازوار. دونك فريمون انايا ساعدتني بزاف، لي تري تري براتيك. ثاني حاجه وحده كي تيبيليو بها وتكملوا يفو توجور لا نيتوايي، تنحوا هذوك لي بوال اللي راهم لاصقين فيها، باسكو افورس ما تخلوا لي بوال وما تنقوهاش لاباري ومن بعد تتبلوكا. دونك يفو ميو غير تكملوا ليبيلاسيون ديالكم، تنقوا لاباري ديالكم وتخبوها. سينون لي في اللي حابين يستعملوها تحت الماء، انا بيرسونيلمون مازال ما سيتهاش تحت الماء، ما نكذبش عليكم. شغل نسيتها كامل باش نستعملها تحت الماء، مرة غير نخرج من لادوش لابو تاعي تكون سخونه نقعد نيبيلي باش ما توجعنيش بزاف. سينون لي في اللي حابين يستعملوها تحت الماء تقدروا تستعملوها تحت الماء. ان توكا انا غير نستعملها تحت الماء، راني نعطي لكم عليها في لي فافوري ولا نيمبورط كيل فيديو ونقول لكم ليكسبيريونس تاعي تحت الماء، اسكو لا دولور كيما ماشي تحت الماء ولا. دونك فوالا نهضر لكم عليها. بيرسونيلمون انا جو فاليد هاد لاباري، و سورتو لي في لا رايحين عرايس ولا حابين يدوها معاكم في الجهاز ولا راكم تيزيتيو اذا تشروها ما تشروهاش، غير فونسي باسكو elle est vraiment excellente. C'est vrai qu'au début راح توجعكم شويه، سي tout à fait normal، هذا جلد واللحم كامل نحسو، مي وشنو افورس تقعدوا تستعملوها سي لا ميم شوز كو لا سير. اسمها لا سير راح توجعكم، لاباري سي لا ميم دولور، دونك ني موان ني بلوس، سي لا ميم شوز. و ان بلوس انا جي ايفيتي كامل لو رازوار، ما نكذبش عليكم، باسكو خلاص لو بوال يولي خشين، يولي بلوز ايبي بلو نوار، دونك سي فريمون موش. il vaut mieux هاد لو جور d'appareil ou la cire ou la n'importe, mais en tout cas هاد l'appareil انا je la valide à 1000%. alors sincèrement مازال ما استعملتش هادوما لي دو تيت اللي كاينين مع لاباري. دو ان هدايا جاي لا ميم شوز كيما لو بلو، برك ما فيهش لي بي voilà, mais انا je préfère les billes parce qu'ils يديروا لي un massage en même temps ça apaise la peau وما نحسش بلا دولور بزاف. et هدايا اللي جاي هكذا شغل طوندوز et en même temps rasoir، مازال ما استعملتوش لا طوندوز مش حنستعملها. et le rasoir j'ai pas envie pour le moment نحي لو بوال جوست من الفوقات، je préfère نحيه من لا راسين هكا ينوض لي موان فيت وما ينوضليش خشين. c'est pour ça اللي ما استعملتوش je préfère هاد لا تيت كيما قلت لكم. sinon l'appareil pour le visage كيما قلت لكم ما استعملهاش و جو بونس با راح نستعملها، دونك ما نقدرش نمد لكم مون افي عليها. مي سينون لي في اللي يبيليو لو فيزاج تاعهم وراكم حابين تشرو هاد لاباري pour le corps, je vous conseille تشرو لا بواط كامله هكا فيها لاباري هاديه pour le visage و pour le corps، هكا تقدروا تسيو هاديه. دونك فوالا انا pour le moment je valide à 1000% هاديه، مي هادي ما نقدر نقول لكم والو عليها pour le moment، مي un jour اذا سيتها ولا عجبتني ولا راني نقول لكم عليها avec plaisir. voilà donc voilà les بنات pour la vidéo، ان شاء الله تكون عجبتكم، ان شاء الله نكون بديت لكم quelques conseils mon avis و voilà بزاف حاجات. اذا عندكم d'autres questions خلوهم لي en commentaire نواجبكم avec plaisir. نخلي لكم كلش en barre d'informations comme d'habitude، le prix les points de vente وين تقدروا تسيبوا لو شوروم تاعهم وكلش. voilà les بنات ان شاء الله la vidéo راح تعجبكم. je vous fais plein de gros bisous et je vous dis à la prochaine.